انت بتبقي واخده مقاساتك: عرض الكتف، محيط الصدر، محيط الوسط، محيط الارداف، طول الكم وطول البلوزه، وطول المسافه اللي هي ارتفاع الوسط من اعلى نقطه في الكتف لغايه الوسط. اول حاجه بنشتغلها بنعمل ايه؟ بناخد طول البلوزه ونزود 2 سم خياطات ونروح واخدين علامه ونروح قاصين الطول بتاع البلوزه بالشكل ده. صباح الخير. انك تتعلمي الخياطه والتفصيل موضوع مش صعب، المهم تركزي. لو انت عايزه تتعلمي تعالي انا هعلمك ازاي تعملي بلوزه بمرد زراير، بلياقه، باساور، بجيوب هنا لطش، تمام، بطريقه سهله وبطريقه بسيطه خالص. انت هتجيبي متر ونص قماش، تمام، حسب المقاس اللي انت تشتغليه. الطول بتاع القماش اهو، البرسل بالطول كده مطبوق طبقتين، طبقتين اهم، تمام. ادي البرسل على البرسل اهو، ادي الوش وادي الظهر بتاع القماش. طبقنا طبقتين بالشكل ده، بنروح جايبين الطرف المقفول ده ونروح حاطين كده طابقين تاني، يبقى 4 طبقات. وبنسيب مسافة هنا، شايفين المسافة دي؟ حوالي 6 سم. دي هتتعمل اللي هي الأمام الصدر، هيبقى تانية 2 سم على 2 سم، هتبقى البنطة بتاعة الشميز أو بتاعة البلوز، تمام؟ أنت بتبقي واخدة مقاساتك: عرض الكتف، محيط الصدر، محيط الوسط، محيط الارداف، طول الكم وطول البلوزه، وطول المسافه اللي هي ارتفاع الوسط من اعلى نقطه في الكتف لغايه الوسط. اول حاجه بنشتغلها بنعمل ايه؟ بناخد طول البلوزه ونزود 2 سم خياطات ونروح واخدين علامه ونروح قاصين الطول بتاع البلوزه بالشكل ده، تمام اهو. قصينا الطول، يبقى هنشتغل بعد كده مقاساتنا العاديه. هنيجي هنا ناخد عرض الكتف ونقسمه على 2. يعني انا لو واخد عرض الكتف 42 يبقى انا هعلم عند 21. الشميزات اللي هي بالياقه وفيها زراير ما ناخدش الرقبه 8 سم، ناخدها 7 سم ونحفر الرقبه بالشكل ده. وبعد كده ناخد ميل للكتف 3 سم بالشكل ده، تمام. بعد كده بنروح للمرحله اللي بعد كده اللي هي حرده الابط او حرده الباط. اتفقنا نحسبها ازاي؟ بنقيس المسافه من اعلى نقطه في الكتف لغايه الوسط وبنقسمها على 2. يعني انا لو خدت المسافه 40 يبقى انا هقيس 20 سم من بعد الميل بتاع الكتف، واخد مسطره واروح واخد زاويه كده ونقطه هنا بعد 3 سم، واروح حافر الجيرو بتاع الباط بالشكل ده، تمام. بعد كده انا واخد مقاساتي محيط الصدر ومحيط الوسط ومحيط الارداف. هاجي هنا محيط الصدر هقسمه على 4 وازود 2 3 سم خياطات، وانزل 15 سم. محيط الوسط هقسمه على 4 وازود 2 3 سم خياطات، وانزل 20 سم. محيط الارداف هقسمه على 4 وازود 2 سم خياطات، واروح واخد الكيرف ده على واسع بالشكل ده، تمام. هجيب المقص بتاعي واروح قاصص الجيرو بتاع الباط وقاصص الجنب بالشكل ده، واجي هنا تحت اروح طالع 2 سم واخد كيرف بالشكل ده عشان ما تبقاش البلوزه حاطه من الجنب، تمام. واروح شايل الكتف كده واروح حافر الرقبه من الامام من الظهر كده. كده ده الظهر. طب الصدر هنا هنروح نازلين 3 سم ونحفر الرقبه من الامام 3 سم بالشكل ده، ونرفع الظهر ناخد 1 سم من الامام من الكتف نشيله عشان يبقى الظهر اعلى من الصدر عشان البلوزه ما تحدفش للخلف، تمام. اصبح معايا دي البنده بتاعتي، هنثني 2 سم على 2 سم هيديني البنده بتاعت الامام، وده الظهر. هروح رافع الظهر كده واروح حافر الجيرو بتاع الباط من الامام 1 سم بالشكل ده، تمام اهو. لازم نحفر 1 سم بالشكل ده، تمام. اصبح معايا ده جسم البلوزه. هقيس المحيط بتاع الباط ده اشوفه كام عشان اصفي الكم عليه. عندي هنا 30 سم، اروح راكن ده على جنب واروح جايب القماش بتاعي البرسل على البرسل بالشكل ده، واروح طابق 4 طبقات، ويبقى معايا المسافه دي 30 سم زي ما احنا قسناها. هنيجي هنا ننزل 14 سم وناخد علامه وناخد مسطره مايله بالشكل ده اهي، تمام. وفي نص المسطره ناخد علامه ونعمل نص دايره ونص دايره عكس منها بالشكل ده، ونحدد طول الكم اللي احنا عايزينه وناخد علامه
ونيجي هنا نحدد حجم المعصم وناخد علامة ونوصل النقطة دي بالنقطة دي. تمام. ونيجي كده نفرغ الكم بتاعنا بالشكل ده. تمام. اصبح معايا جسم بلوزة كامل والكم بتاعها كامل. هيبقى التكفيل بتاعها سهل جدا. هنعمل الجيوب بتاعت البلوزة، الجيوب النص اللي هنا، هنعمل المرد بتاعها، هنقفل الكتف مع الكتف، هنقفل الجنب مع الجنب، هنقفل الكم ونركب له اسوره ونركبه، ونعمل اللياقه. كل ده موجود على الصفحه، تقدروا تشوفوه وتقدروا تستفادوا منه. لو انت عايز تتعلم الخياطه ما تتردديش، متر ونص قماش حتى لو باظوا مش نهايه المطاف. المهم انك انت تنفذي حاجه وتتعلمي وتلاقي نفسك بعد ما نفذتيها عرفتي ايه الاخطاء اللي انت وقعتي فيها، تقدر تصلحيها في المره الجايه. اتمنى لحضراتكم يوم موفق وسعيد. تحياتي لحضراتكم وشكرا لكم.